وينكم؟ لك وينكم لهابوب ولا دابوب؟ هون يا أبي. وين أمك وخالاتك؟ جوا ثلاثة مرضانين. شو ها؟ خير إن شاء الله، خير، اللهم اجعله خير. الله يرضى عليك يا أبي، الله يرضى عليك يا موجبة يا مؤدبة. يا عيني يا عيني، ما شاء الله. وكان بدكم أراجيل حبيباتي، شو لازمكم؟ شو صاير معكم؟ والله يا ابن عمي خاصرتي عم توجعني، وراسي من الصبح عم ينقز علي ما عم يهدى. وأنا كمان ابن عمي ضايق نفسي كتير لحموت، الله وكيلك ما قدرنا نعمل شيء. يا حرام يا حرام الشوم. وانتي فايزة خانم شو صاير معي؟ آخ يا ابن عمي، أنا ظهري كتير عم بيوجعني، ماني قدرانة أقوم وقف. ايه سلامتك، سلامتك إن شاء الله. ايه وهلا شو بدنا نتزهرم؟ شو بدنا ناكل؟ دبر راسك اليوم، الله يرضى عليك. دبر حالي، شي حلو والله. اسمعي انت وياها وياها، تاني مرة ما بتحملوا مع بعض، عم تفهموا؟ ونحن شو دخلنا ابن عمي؟ شو دخلكم ما؟ لك يخرب بيتكم من حالكم، كل يوم كنتوا تعملوا لي فنطي. تقبرني انا سويت لك صحن سودا، لا تاكل هم الغدا. كتر خيرك مرت عمي، ما بعرف شو بدي ساوي بدونك. عصام يرضى لي على اسمك، شوف لي الشيخ عبد العليم واساله اذا فيني اروح على بيتي، بركي بيلاقي لي هيك شي فتوى شي دوباره. نعم، ما بتطلعي من هون لتخلص العدة وباليوم. الله لا يوفقك. شو ها؟ يا ابو النار. أيوة. الهي ينكت تكرارك ويطفي نارك يا حق. لا خلصنا مرت عمي، هلا وين السودا؟ لك حل عنا يا شي حلو، شي حلو. وانا شو بدي اتغدى؟